بعدين اول ما اخذ المخدر مفعوله ما حسيت غير في مثل هيك حدا مسك لي عيوني ونزلهم. ما حسيت بشيء. خلال دقائق فقت على هزة تخت وصوت ماما وشذا عم يحكوا، عم يفوتوني كانوا على الغرفة. الحمد لله على السلامة. صحيانة ولا keyfe? 4 saat ayağa kalkmıyoruz. Bugün bir şey yiyip içmeyeceğiz. Hiçbir şey yok. İlk yürütmeyi hemşireler yapacak. اول شيء بتذكره من بعد ما فقت انه امي عم تمسك لي ايدي وايدي كانت على بطني، فقلت لها ماما بطني عم يجعني. يعني انا ما بتذكر بالضبط شو الوجع، بس بتذكر انه كان عم يجعني بطني، وقلت لهم بدي مسكن، فاعطوني مسكن وبعدين نمت تقريبا نص يوم وفقت بالليل. لما فقت بالليل يعني بتذكر انه ابدا ما عندي طاقه، ما عندي ابدا طاقه اعمل شيء، متسطحه هدلانه هيك، في وجع الجروح اي ثينك هيك بتذكر. بس كان في المسكن اللي حاطين اياه كثير كان قوي، فطول الوقت مالي قدراني اعمل شيء. هلا بعد العمليه دائما بقول الحمد لله انه العلم تطور وصار انه موضوع العمليه مو انه يعني يفتحوا البطن هيك يشرطوه كله ويفوتوا على المعده، لا، يعني صار عباره عن انه يكون فتحات صغيره داير البطن بحيث تفوت ادوات الدكتور اللي بده يقص فيها المعده. فبيكون انا ببطني في 5 جروح تقريبا، كل جرح هيك حجمه واصغر، وهدول مع الوقت يعني ما عاد بينشافوا اصلا. والدكتور لما يعمل عمليه لما يفوت هدول الادوات تبعه من خلال هدول الفتحات اللي بالبطن، بيشوف كيف عم يقص المعده والوضع جوا بالكاميرا اللي فاتت عن طريق شاشه كتير كبيره ودقتها عاليه كتير ناحو. فهو الدكتور بيكون هيك قاعد وعم عم يقص المعده ويعمل الجراحه، وبيكون وراسه متجه وعم يشوف الشاشه اللي ناحو. هلا مع فقره بعد العمليه. هلا فقره بعد العمليه هي من اهم الاشياء. اجى الصبح الدكتور لعندي قال لي ولا انت الحمد لله بصحه وعافيه، العمليه نجحت. فانا هون شوي ارتحت. قال لي هذا التعب اللي انت حاسستيه هلا هذا كله بسبب المسكن، احنا عاطينك مسكنات لانه لازم ما تحسي بالوجع. ورجع شيك على الجروح تبعي وشاف وقال انه كل شيء تمام. هلا ما بعد العمليه كتير موضوع مهم بصراحه، هاي اللي انا بسببه عملت الفيديو. بعد العمليه لازم تكونوا قوايا بصراحه. انا كتير حكيت مع رفقات الي قبل العمليه، كتير شجعوني، قالوا لي ولا بعد العمليه يمكن تحسي باوجاع، ممكن تحسي بتعب، مالك خلق تعملي شيء، باكتئاب لانك جوا قاعده المستشفى لمده تقريبا 3 أيام. انا بالنسبه لي كنت شوي متحضره لهي المرحله، بس انا بصراحه اول يومين بالمستشفى كنت ندمانه اني عملت العمليه، حاسه بندم وعم قول لها ماما انا ليش عملت العمليه، لانه كنت تعبانه كثير. واي حدا بحس بهذا الارهاق، وانا من النوع يلي كثير حساسيه جسمي عاليه اذا في شيء عم يجعني او عم يضايقني. ايوه لا هون نعمت هي ادويتها. بس انا بعتبر بس يومين كانوا عباره عن ندم، الباقي ما له علاقه ابدا. بالعكس انا كل مالي قاعده عم بقتنع بالعمليه اكثر كل ما يمر الوقت. وفعلا هذا اللي قالوا لي يا رفقاتي، قالوا لي بس كوني قويه اول كم يوم. هلا اذا انت كنت شخص عم تشوف هذا الفيديو لانه بدك تعمل عمليه، حط ببالك انه في اشياء بعد العمليه بتكون تعملوها. رقم 1 المشي بعد العمليه. انا فورا نفس اليوم العمليه بالليل مشوني، خلوني امشي تقريبا مده 10 دقائق، وبيقول لك الدكتور انه لازم كل ساعة وشوي لازم تمشي برا. هلا أول مرة مشيت فيها هي بعد العملية بالليل، ضروري المشي. قالوا لي قومي امشي، وأنا كنت بصراحة بدوخة بسبب المسكنات، كنت عم حس بشعور قيء بس ما قيئت. كنت أبدا ما عندي طاقة، وكل جسمي تعبان بسبب كمان المخدر اللي كان بالعملية. يعني خليت أهلي يصوروني كل مرحلة مرحلتها، مع أنه أنا ما كان لي خلق أبدا أتصور، بس مشان أقدر أني أنقلكم الصورة الصح. هن كتير مهم بالنسبه لهم يمشوك، لانه انت قاعد عندهم 3 أيام 4 أيام بدهم يشوفوا اذا بده يصير شيء لازم يصير بالعمليه بالمستشفى، طبعا بعيد الشر. لذلك انا كنت من الاشياء الضروري اعرفها قبل العمليه انه شو ممكن يصير بعد العمليه. هلا المضاعفات اللي ممكن تصير مثل اي عمليه جراحيه تحت تخدير العام داخل غرفه العمليات، اي عمليه موجوده في لها مضاعفات ممكن تحصل او متوقعه الحصول في اي مكان في العالم، في اي مشفى في العالم، مثل حدوث نزيف، حدوث التهابات. هاي مضاعفات متوقعة، أو خلينا نحكي إنها يعني ممكن تحصل بالنسبة للمرضى. تمام. هلا لأي عملية الآن بشكل خاص عملية تكميم المعدة أو عمليات جراحة السمنة، أكثر مضاعفة ممكن خاصة بعمليات تكميم المعدة هي التسريب.
هو أكثر شيء بخوف المرضى عادة اللي هو هل راح يحصل تسريب المعدة أو لا. الآن في حال حدوث تسريب المعدة هو يعني شيء صعب، يعني قابل للعلاج، ولكن بيحتاج لفترة إنه لحتى يتم علاجه. ولكن أهم شغلة لتجاوز موضوع تسريب المعدة هو الوقاية منه، إنه إحنا نمنع حدوثه من الأساس. الآن شو هي الإجراءات اللي إحنا بنعملها لحتى نعمل وقاية من هذا الشيء أو هو تسريب المعدة وما نوصل لمرحلة وصول تسريب المعدة؟ اللي هي أول شغلة خبرة الطبيب. يعني كثير مهم الطبيب اللي بيشتغل خبرته مع الحالات اللي اشتغلها قبل هيك، هل بيعطي الحالة حقها بشكل كامل أو لا؟ هل هو بيشتغل كامل العملية بنفسه أو هو فقط بيشتغل جزء؟ هي نقطة مهمة أولا. النقطة الثانية الإجراءات اللي بتنعمل داخل العملية. بمعنى إحنا بداخل العملية الطبيب بعد ما يقوم بعملية قص المعدة مثلا، بالنسبة لعملية قص المعدة ما بيكتفي باستعمال مكابس خاصة اللي هي الأمريكية طبعا، وطبعا بيتم استعمالها لكل مريض لحتى كل حالة تكون بشكل منفصل. هي أول نقطة. النقطة الثانية إنه بيتم إجراء خياطة احترازية فوق هذا الجرح الجديد أو اللي هو المعدة الجديدة لحتى نتأكد بأنه كل أمور تمام. بعد هيك بيتم إجراء اختبار لتسريب المعدة من داخل غرفة العمليات، بيتم حقن صبغة داخل المعدة للتأكد من إنه ما في أي تسريب، لأنه إذا في تسريب أو إذا في لا زال المعدة فيها مكان مفتوح بيتم معالجته داخل العملية، وهو أنسب وقت لأنه يتم تجاوزه. مع هاي الإجراءات بنكون متأكدين إن شاء الله إنه ما في أي مشكلة بالمعدة. بفضل هاي الطريقة الحمد لله من أكثر من 3-4 سنوات ما حصلت عندنا أي حالة تسريب من هذا الشيء. طبعا بعد العملية ننتقل لمرحلة ما بعد العملية. المتابعة المستمرة هاي مطلوبة، مراقبة العلامات الحيوية، لأنه أي مضاعفة راح تظهر على شكل أعراض عند المريض مثل حرارة، إرهاق، تعب. هي كلياتها الستاف الموجود، النيرسز، الممرضات الموجودين في بشكل دوري بيمروا على غرف المرضى بياخذوا هاي القياسات وباتصال مباشر مع الطبيب في حال حدوث أي مضاعفة أو ظهور أي علامة حيوية غير طبيعية خلينا نحكي، بيتم إجراء الفحوصات اللازمة لحتى نتأكد من عدم وجود أي مضاعفة وتجاوزها في وقتها. لا برضو لما يخرج للفندق تكون أموره طيبة في بداية أول 3 أيام. ثاني يوم العملية اجى الدكتور لعندي الصبح، قلت لكم هو بيجي مرة الصبح مرة بالليل. قال لي ولا صار لازم هلا تشربي. قال لي انت معدتك بتسع، هي معلومة كتير مهمة، انه بعد العملية معدتي كانت عم تسع 100 ميلي فقط. 100 ميلي يعني المعدة بس، يعني اذا شربتوا كاسة مي هيك كميتها هيك حجمها خلاص المعدة صارت فل. ف 100 ان كان سوائل او اكل بدها 900 ميلي، فهي المعدة هيك بتسع بعد العملية. فلما قال لي الدكتور ولا لازم تشربي كمية مقدار إصبع كل ربع ساعة أو نص ساعة مي، فشربت أنا أول شيء حسيت إنه هيك نزل مي. صار لي 3-4 أيام مو شاربة مي، حسيت إنه هيك نزل مي على المري مثل لما الواحد يصوم. بعدين أول ما نزل على المعدة حسيت بوجع، قلت له دكتور متضايقة أنا من المي. قام قال لي مو مشكلة، هذا الشعور نحن محتاجينه لنعرف إذا معدتك حتتقبل مي ولا لا. تركني. بعدين بالليل رجع قال لي كيف الوضع؟ قلت له دكتور أنا كل شيء كنت عم اشربه مي، يعني سوري بعتذركم بس طلعته خلال يوم من تمي يعني. فقال لي ما في مشكلة، رح نوقف لك المي هلا لتاني يوم فيك تشربي مي، يعني اليوم الثالث. فوقفت المي وخفف لي مسكن. قال لي السبب القيء هو بسبب المسكن الثقيل، فخففوا لي جرعات المسكن لمرتين باليوم، مرة الصبح ومرة بالليل. اليوم الثالث كان منيح، شربت مي. الدكتور اجى جاب لي فيتامين. الفيتامين صورت لكم اياه، هو عبارة عن شيك جواته فيتامينات انا محتاجتها، وهذه الفيتامينات كمان يعني لازم نحن نشتريها بعد ما نطلع من المستشفى بشكل عام لحتى تتم معنا لهلا. اليوم الرابع جابوا لي زبديه جواتها مرقه دجاج على قولة امي، مرقه يعني انه شامه هيك نتفه ريحه الدجاج، ما فيها ابدا دهون. طبعا ما قدرت اشرب كل الزبديه. وبعدين الزبديه الثانيه اللي ناحه كان جواتها كأنه هن كانوا يسلقوا الفواكه وياخذوا المي اللي طالعه منها الحلوه، بس هو شيء حلو غير مرقه الدجاج، فبشرب شوي منه خلال اليوم. بعد العمليه الواحد بيتم 10 ايام على السوائل، فانا بال10 ايام هدول حسيت انه اسناني ما عاد لهم فائده، نسيت شو كانت فائدتهم. حسيت اسناني انه اسناني انتوا ليش موجودين؟ لانه كله كان سوائل مو طبيعي. بعتذر يا جماعة أنا نسيت ضيف نقطة كتير مهمة، ويلي هي الإبر يلي أخذتها كل يوم بعد العملية لمدة 20 يوم. أخذت كورس إبر ويلي هي بتساعد على سيولة الدم وعدم تجلطه، بتتاخد كل يوم بالليل قبل ما تناموا.
اول فتره اقامتكم بالمستشفى الممرضه بتعطيكم اياها، وبعدين لما بتطلعوا برا المستشفى بتشتروا ابر من الصيدليه وبتاخذوها كل يوم بالليل. هلا بعد 4 ايام كانت قربت فتره خروجي من المستشفى. بصراحه كانت المستشفى العنايه فيها كتير منيحه. المستشفى اصلا جديده، المستشفى صار لها تقريبا 2 سنين فاتحه. من الاشياء اللي عن جد لازم اذكرها، المستشفى هلا عم يتم تصوير فيها مسلسل تركي بيشبه المسلسل الاجنبي ذا جود دكتور. عرفتوه؟ هذا الولد اللي معه توحد يصير جراح، نفسه عاملين نسخه تركيه وعم يصوروها بهي المستشفى. فانا لما شفت دعايه المسلسل هذا شفت المستشفى، المستشفى اللي عم فيها العمليه، فكان شعور حلو. يعني المستشفى فعلا كتير مرتبه وفيها العنايه كتير منيحه، فيها كتير ادوات كمان متطوره، اجهزه يعني. هلا مع فقره الخروج من المستشفى، واليوم بعد 6 ايام بالمستشفى حان وقت الخروج منها. يعني ما بعرف بدي اقول اخيرا ولا لا، بس انا ما تعبت بالقعده، تعبت بس باول يومين عمليه، بس القعده كانت ظريفه كتير كتير، كانت العنايه منيحه. بشكل عام رح فرجيكم هون انا سوري انه كتير مكركبه الغرفه، بس هون انا نمت الايام الماضيه، و فرجيكم هون هيك على السريع الحمام جوا، وهون برا وين النيرسات بيعدوها هيك. ايام لا تنسوا. طبعا انا الشغله الوحيده اللي كتير مستمتعه اني رح اودعها هو السيرون، يلي الواحد ما بيقدر ينام، ويعني مو معقول كتير بكره السيرونات، كتير بكره احيانا بنسى الم العمليه، طلع هيك على السيروم بايدي وبطلع بوقت بدي اخلص منه. كنت امبارح من كتر ما قلقت بالليل وما عم اقدر نام، السيرون هيك قاعده متجاكره عم تطلع فيه هيك، حيصير بيني وبينه حوار شوي ثاني. ناديتها الممرضه وقلت لها ما تشيلي لي اياه لانه ما عم اقدر نام، فشالت لي فورا خفلت، نمت بطبيعتي. يعني مو هيك ايدي لحالها، جزء اخر من جسدي. وكالعاده اجت وجبتي اليوميه الرائعة، مثل ما انتم شايفين. مرقة المرقة هي مو مي يا جماعة، هي مرقة دجاج. وهون هذا فواكه، عصرة الفواكه. المهم انا ما بدي افتحها لانه انا قررت اني ما اكشف هذا الشيء من يوم ورايح. هي طيبة بس اول مرة. اوكي، وهي ظريفة تكون سخنة. بالطرف الاخر في عندي هون وجبة المرافق، طبعا لاختي ووالدتي، هن مرافقيني بالمستشفى، وكمان بالنسبه لهم هن اشياء صحيه نحفوا ما شاء الله عليكم، بس لو تعرفوا النعمه اللي انتم فيها. بس طبعا مع التحلايه والشوربه تبعهم فيها اشياء الشوربه، صحه وهنا ان شاء الله. انت شكل ما انت شكل. لما طلعت من المستشفى قبل ما اطلع سوري، اجت دكتورة تغذية قعدت معي وشرحت لي بالضبط كيف لازم يصير غذائي بالاشهر القادمة، وعطتني جدول، وكان حتى هي كانت تركية كان معها مترجم كتير فادني، وعطاني حتى نسخة بالعربي للاكل اللي بده يصير بالفترة القادمة. اول 10 ايام سوائل، بعدين ال 15 اليوم اللي بعد ال10 ايام رح يكون اكل مهروس مثل البيبي بالضبط اللي ما عنده سنون، سوائل مهروس. بعدين بيبلش الواحد ياكل اكله يلي كان ياكله من قبل بس طريقه صحيه. يعني مثلا اليوم وانا عم صور لكم فيديو عمل دجاج مع البروكلي، وهلا بقول لكم كمان اكلات اكثر انا عملتها من قبل وقت الاكل المهروس. هلا وصلت على المستشفى ورح افوت عند الدكتور. هلا موعد الكنترول اللي بده يشيك علي اخر مره قبل ما اسافر، اللي هي تقريبا بعد اسبوع من طلعتي من المستشفى، لا بعد 4 ايام من طلعتي من المستشفى. يلا غلط. بعدين كمان قابلت الدكتور قبل ما اطلع فيديو يس وزن لي وزني. كنت خلال تقريبا 5 ل 6 ايام 7 كيلو من وقت العمليه لحتى لوقت خروجي من المستشفى. فالدكتور كان سعيد كتير بالنتائج، اخذنا الصوره وودعنا بعض وقال لي اذا بدك اي شيء حاكينا على الايميل. وكان كتير الدكتور متعاون معي، كان طول الوقت يسمعني. يعني كنت اساله كتير اسئله، امي تساله، اختي تساله، فكان ياخذهم كلهم برحابه صدر ويجاوبنا بادق التفاصيل. هلا الاكل اللي اكلته لمده 2 شهرين تقريبا، اول 10 ايام كان في سوائل يلي هن كنت اشرب
كتير مي، كنت اشرب لبن، كنت اشرب كمان الشيك تبع الفيتامينات اللي خبرني عنه الدكتور ابراهيم، وكنت كمان طبعا ممنوع القهوه اني اشربها، فكان بالنسبه لي تعاسه. اول شهر كان مو مشكله، بعدين الشهر الثاني صرت اشرب ديكاف، قهوه بلا كافيين. المهم بعدين كنت كمان لاني بحكم كنت باسطنبول واهلي يطلعوا ياكلوا هيك، انا كنت اضطر اني اشرب عصير فواكه بدون سكر. كان تعرفوا باسطنبول مليان يعني الاماكن تبع عصير الفواكه، كنت وقف واقول له انه بدي عصير فواكه. رفقاتي نصحوني اني اشرب جزر ورمان، وكنت هذا اللي اشربه بدون سكر. فكانت يعني بصراحه بالنسبه لي انقاذ انه الكاسه اللي هالقد اقعد فيها يوم كامل عم اشربها، بس كانت كثير طيبه. اما بالنسبه لمرحله الاكل المهروس، فانا كنت بصراحه ابتكر كثير اكلات. جبت آلة الهرس من امازون، ما كان عندي اياها، كثير كانت مناسبه. كنت كتر كثير سبانخ، بيض، لبن وبيض، كنت اكل كثير حمص، ما كثير حمص لانه كثير كان ثقيل. هاي اليوم اول مره ببلش الاكل المهروس. يعني هيك فعصت بيض مسلوق وحطيته مع لبن. طبعا انا اول شيء اكلته هيك لحاله، انجلطت، ما فاتت يعني البيض علق بحلقي كان كتير ناشف. قامت لي اختي حطيه باللبن، فعلا كتير طيب. حطيت شويه زيت زيتون معه وفلفل وملح. كيفكم يا جماعه؟ شوفوا اليوم اخترعت اختراع. اوكي حقلكم بالضبط شو حطيت شويه زيتون ونص بيضه وسبانخ وشويه لبن، سبانخ عن جد، وزيت زيتون وشويه وشويه جبنه. حطيت جبنه فيتا شوي، خلطتهم بالخلاط. هيك الخلاط بيشتغل. اوكي، وبعدين النتيجه اللي طلعت هي كثير طيبه. اليوم الاكله مختلفه. اليوم جبت حمص من برا، طلع الماركه ما كثير فظيعه بصراحه. وعملت لحمه مفرومه، اللحمه العاديه اللي نحن بنعملها. وبعدين حطيت الحمص وفرمت هون اللحمه المفرومه عشان تكون. شوفوا كيف القطعه هون اصغر من هون. وفعلا يعني هلا عم دوقها، الحمص لحاله مو كثير طيب، بس اللحمه هيك كثير مقطعه، فانا عم امضغها كثير. بعدين اجت مرحله انه الاكل العادي. فبالنسبه لجدول التغذيه بالنسبه لي كان في لازم اكل بروتيني اللي هو لحمه او دجاج او سمك مع خضار ناح، بس بكميات كتير قليله. هاي كميه الاكل اللي باكله بالوجبه. كم قطعه دجاج، بروكلي، يعني المهم يكون في خضار وبروتين. هي على فكره يعني مبينه انها قليله، بس هي بتشبع كتير. هلا خلاص التجربه بصراحه بالنسبه لي التجربه كانت اولا موتره، بس نهايتها كتير مرضيه جدا. يعني انا لهلا وبما انه هلا رح احكي عن النتائج، انا لهلا نزلت 19 كيلو خلال شهرين، والحمد لله كتير انا مبسوطه بالنتائج. رجعت تذكرت حالي، لانه انا كل ما اسمن بنسى انه مين انت، يعني الو وين ولا. هلا كتير انا مستمتعه بالوزن اللي انا هلا وصلت له، بس لسه كمان لازم انزل اكثر من 19 كيلو، وقالوا لي خلال سنه بتنزلي منيح، فانا لساتني اول شهرين. بس حابه انصحكم نصيحه، اذا انتم بدكم تعملوا هالعمليه وعندكم شغلكم يعني بيحتاج انه انتم تشتغلوا مجهود جسدي، بنصحكم انكم تاخذوا اجازه شهر او شهر ونص. انا لاني بصور بمسك الكاميرا وبطلع حفلات بصورها، فبالنسبه لي كان صعب شوي اول كم مره تصوير طلعتهم. بعد العمليه بتقريبا 25 يوم طلعت صورت اول عرس الي، فكان شوي صعب، فمشان هيك جبت حدا يساعدني. بس انا بنصحكم انكم تاخذوا اجازه لمده شهر اذا شغلكم مو مكتبي، شغلكم حركه. بالنسبة لفقرة الأسئلة الشائعة، بصراحة أنا جمعت كم سؤال وسألته للدكتور إبراهيم، وقلت له دكتور هدول الأسئلة كتير بتخطر ببال ناس وخطرت ببالي من قبل، فحابة إنك تجاوبني عنهم. السؤال الأول اللي سألته إياه، كم يوم نحتاج نخصصهم لأنه نعمل العملية ومرحلة الريكفري بعده؟ الآن المرضى الأجانب بس يجوا على تركيا الآن الفترة هاي، يعني عندنا كمية كبيرة من المرضى عم يجوا، عدد كبير من المرضى عم يجوا لتركيا بخصوص عمليات جراحة السمنة. الفترة اللي بيحتاجوها، الفترة المثالية هي أسبوع من يوم إجراء العملية لبعد أسبوع.
الترتيب كالتالي بيكون أول 3 أو 4 أيام حتكون في المشفى حسب حالة المريض. بعد هيك بيخرج لفندق لمدة 3 أو 4 أيام أخرى. في اليوم السابع بيكون في عندنا لقاء مع الطبيب، اللقاء الأخير لحتى الطبيب يتأكد منه كان كل الأمور تمام وما في أي مشاكل. بعد هيك بيقدر المريض يغادر براحته. السبب إنه مدة أسبوع، لأنه أغلب الإحصاءات الطبية المتعلقة في موضوع المضاعفات اللي ممكن تحصل للمريض بعد عملية جراحة السمنة بعد مدة أسبوع، بعد مرور 7 أيام على العملية بتقل بدرجة كتير كبيرة. يعني لو في مضاعفة أو شيء ممكن يحصل مع المريض يعني على الأغلب ممكن يحصل خلال 7 أيام. بعد هيك بتصير النسبة كتير قليلة وبيقدر المريض يسافر براحته على بلده بشكل آمن. سؤال ثاني، شو هي الخدمات اللي بوفرها مركز ندى غير عمليات التكميم؟ هلا بالنسبة للخدمات اللي احنا بنقدمها، طبعا هي احنا بنقدر انه المريض جاي من بلد ثاني اجنبي راح يواجهه صعوبات داخل تركيا. احنا بنتجاوز جميع هاي الصعوبات، فلهيك احنا بنكون مع المريض من اول ما يوصل لتركيا او حتى من قبل ما يوصل، من خلال تقديم كامل المعلومات اللازمه، التفاصيل اللي بتتعلق في الطبيب، المعالج، بتفاصيل العلاج، ايش ممكن يحتاج المريض داخل تركيا. كل المعلومات هاي بتكون موجوده عند المريض قبل ما يجي لحتى ما يتفاجأ باي شيء وقت وصوله. هي اهم نقطه. النقطة الثانية انه ممكن احنا ننسق على جميع احتياجات المريض من داخل تركيا من لحظة وصوله، من استقبال في المطار لتنسيق الفنادق للمشفى، طبعا اكيد اللي داخل المشفى، الى خارج المشفى من الفندق، مع توصيل مع كامل الاشياء اللي ممكن يحتاجها طوال فترة تواجده في تركيا، مع تواصل لمدة 24 ساعة. طبعا في حال يحتاج اي شيء في اي وقت ممكن يتواصل معنا، واكيد بنقدم له الخدمه المناسبه. الان طبعا بالاضافه الى الخدمات اللي داخل المشفى راح يكون دائما في مترجم مع المريض ومساعد له في كل وقت بيحتاج في تواصل مع الممرضات او مع الطبيب. راح يكون دائما متواجد هذا الشيء، يعني لانه موضوع التواصل بالذات هو اكثر شيء ممكن انه يكون عائق عند المرضى اللي هو موضوع اللغه. فلهيك دائما رح يكون في مساعد، وبالاضافه لموضوع اللغه ارشاد داخل المشفى بشكل عام. اي شيء بيحتاجه المريض من اضافات او مشاكل ممكن تواجهه اثناء تواجده في المشفى كامله بيتم علاجها بشكل مباشر. طبعا بعد هيك بيكون في عندنا ما بعد العمليه هي المتابعه. بس يرجع المريض على بلده بعد مجموعه اشهر احنا بنطلب مجموعه فحوصات بيتم عرضها على الطبيب بشكل مباشر. في حال المريض كان بحاجه لعلاج معين او ظهر اي فحص غير طبيعي، مباشرة بيتم وصف العلاج المناسب أو تقديم الإرشاد الطبي المناسب لكل حالة. السؤال الثالث، شو هي الأقسام يلي متواجدة بمركز ندى اللي ممكن الواحد إنه يستفيد منه؟ هلا بالنسبة للأقسام الثانية الموجودة، قسم جراحة السمنة بشكل الأول، عندنا قسم للأسنان متخصص في الأسنان وتجميل الأسنان، جراحة تجميلية، وقسم طبعا زراعة الشعر. هذا الشيء الأكيد موجود طبعا. طبعا كامل الاقسام موجوده بداخل اكبر مشفى خاص في الطرف الاسيوي في اسطنبول. المشفى افتتح قبل 2 سنين. بداخل هذا المشفى موجوده عياداتنا واقسامنا اللي احنا بنقدم خدماتنا من خلالها. يعني الفريق تبعنا هو موجود في كل قسم خاص فينا وهو بيقدم هاي الخدمات. شكرا دكتور ابراهيم على اجابتك على الاسئله. ثانك يو. وبنهاية الفيديو يا جماعة عن جد بتمنى انه يكون فاتكم وعجبكم الفيديو. انا بالنسبة لي بصراحة ما كان سهل اني احكي بالموضوع بهالتفاصيل وصور لكم بالمستشفى، يعني تفاصيل كتير، يعني انا كنت فيها مو جاهزة يمكن اني اطلع بوش الكاميرا، بس عن جد من قلبي والله العظيم بدي اياكم تستفادوا وتحسوا انكم عارفانين شو رح يصير معكم اذا عملتوا هاي العملية، وان شاء الله ما بتحتاجوها، بس اذا عملتوها فيكم تحكوني على الانستغرام تسألوني اي سؤال حابينه، وممكن تتواصلوا مع مركز ندى لحتى يفيدكم تفاصيل ادق اكثر من اللي انا ممكن اعطيكم اياها. ولا تنسوا يا جماعه انه تحت بالديسكربشن بوكس او صندوق الوصف حاطط لكم كل المعلومات، ارقام التواصل الدكتور ابراهيم اذا حابين تحكوا معه كمان، وان شاء الله بشوفكم على خير. ما بعرف اذا رح ارجع على اليوتيوب ولا لا، انا يعني اكيد رح استفاد لكم، استفاد لكل تعليقاتكم الحلوه واللايكات والشير والقصص، بس تمنوني الخير وانا عن جد بتمنى لكم الخير، ويمكن اشوفكم بعد سنة 2 3، ما بعرف اذا ممكن ارجع على اليوتيوب ولا لا. اشوفكم على خير، باي. حابكي ليش؟ خلص لازم الواحد يجرب شيء جديد بحياته. انا موجودة على الانستغرام يا جماعة لا تنسوا.